هذا الرجل رأى سلحفاة كبيرة على حافة البحر. لقد رأيت سلحفاة بحرية. تسببت الموجات القوية في قلب هذه السلحفاة على ظهرها. تقدم على الفور لإنقاذها، ولكن لوحده ليس من السهل تقويم سلحفاة وزنها 100 كيلوغرام. لذلك طلب من صديقه مساعدته أيضا، كلاهما ناديا بصوت عال. قوماها بعناية وبمحبة. دفعاها نحو البحر، حيث كانت صديقة السلحفاة تنتظرها بفارغ الصبر.